قسما بالله رجال، قسما بالله من بعد الشيء عم بيصير فلسطين والمنتخب عم يقدم هيك اداء وهيك نتائج، وهلا مركز ثاني بالمجموعة من بعد استراليا، قسما بالله ولا اي منتخب، لك لو المانيا، لو اسبانيا، لو ايطاليا، لو ارجنتينا وبرازيل عندهم مشاكل ببلدهم ويلعب منتخبهم، قسما بالله ما بيعملوا هيك، لانه رجال، لانه رجال. الله يقويكم يا رب، ونشوف المنتخب الفلسطيني يا رب كاس العالم يا رب العالمين. ليكو هيدا الملطوش، يعني انا محتوي كرة، فازوا على 5 بتصفيات كاس العالم، بدك يعني اسكت ما احكي؟ يعني انا محتوي كرة، مش محتوي انه والله رقص جاي عم بحكي على العراق، ولا محتوي والله شيء غنى عم بحكي على العراق، لا محتوي كرة. لما يكون في شيء حفلة ما بحكي عنها، محتوي كرة. okay حبيبي، يلا بدك ببرونة؟ لا دين الصيام، يلا. انت اللي عم تكتب لي احبك، مش انت هو ذات الشخص اللي قلت لي عم تدور على تفاعل اهل العراق ابو راس مربع. عملت عليك story، رجعت رديت عليك قلت لك انت ملطوش يا رجل. يا اخي ليه بتستفزوني يا معلم؟ اقسم بالله يا معلم انا بحبكم، بس انت يا معلم لشو يعني انت عم تكتب لي احبك من بعد ما قلت لك انت ملطوش هذا ببرونة. خلص يا اخي، يا اخي محتوانا كرة، بنحكي كل شيء كرة، حاج تقول لي تفاعل ما تفاعل يا زلمة.